في الفيديو غنكملو الدورة تاع جافا سوينغ. غنشوفو واحد تطبيق اخر من تطبيقات جافا سوينغ. اللي تفرج في الفيديو اللي قبل شفنا درنا واحد لاسون دو نومبر من دو انبوت. دابا حنايا في هذا الفيديو غنشوفو غنديرو بحال باج، ماشي باج، فونيتر دو لوغين اللي كتمكننا اننا نديرو كتبوا اليوزر نيم ونكتبوا لو مود باس. هنا هادي مثلا ديال اليوزر نيم والمود باس، وعندنا اليوزر نيم والمود باس مثلا غندير سفيان مثلا هو يوزر نيم والمود باس هو 1 2 3 اكزامبل. الا كان صحيح يعني غي افيشي لنا صحيح، الا كان غلط غي افيشي لنا انه غلط. يعني غنحافظوا على نفس اللي تفرج في الفيديو السابق يفهم هادشي كامل اللي كاين هنا. يعني راه باين هادي اللي وصل لمرحله من هاد المرحلات غيكون عارف اش كتعني هاد الجي فريم وهادشي. يعني الجي فريم راه هي الافن هذيك ديالنا السوينغ ديالنا فريم. عندنا بوطون لوغين وعندنا جو تكست فيلد، وعندنا الجي لابيل كنا نستعملها في الفيديو السابق، هي اللي كتافيشا فيها يعني واحد الزون كتافيشا فيها التكست ديالنا. اليوم ما غنستعملوش هذا الجي ليبل، غنستعملو واحد لو ميساج واحد لا فونيتر بحال في جافا سكريبت ديك اليرت بحال داكشي. المهم هنا البوزيسيون هنا كنزيدوهم كنديرو ليهم الاد في الجي فريم باش يتبانو لينا. والبوطون درناه ربطناه مع نوفيل كلاس سميتها سي اللي تابعه الاكسن ليسنر ديال لي زيفين. وهنا لا ميثود اكسيون بيرفورمد اللي كتخدم في هذاك الشيء من بعد ما كنديرو ايفينمون كليك على البوطون ديالو. دابا شنو بغيناه الا كليكا عليها يقول لنا الا كان كتب اليوزر نيم والمود باس صحيح يافيشي لينا راه كتبتي صحيح، ولا كان غلط يافيشي لنا غلط. اذا كلشي غيكون في هاد لازم. داو على بركه الله. هنا دات جوج ديال نبداو هنا دات جوج ديال سترينغ في ان في دو. شنو غيكون فيهم؟ هادو يكون فيهم الريزولطا ديال دوك جي تكست فيلد. يعني اش غنديرو في ان تاخد لينا شنو يولي فيها؟ يولي فيها ريزولطا ديال ال سميتها ال. غنديرو ميثود get text واخدا الريزولطا ديالها، و في دو تاخد ديال سميتها ال نفسي get text تا هو خدا الريزولطا ديالو. دابا اش غيبقى لينا؟ يبقى لينا اننا افيشيو نديرو لا كونديسيون ديالنا. غنقولو اف في ان اعتبرو هو اليوزر فين يكتب نيم. في ان اش غنديروش هكا ايكوال، لا واش رقم كيساوي لا. سترين كنستعملو لا ميثود ايكوال، كنقطه ايكوال مثلا كندخل لداخل كنكتبو السترينغ ديالنا تكست سفيان مثلا، ونديرو الشرط الثاني هي اند بحال جافا سكريبت في دو ايكوال، ونكتبو 1 2 3 يعني تاهي سترينغ. ونديرو الشرط ديالنا شنو غيطرا. بغينا نديرو واحد لو فونيتر اللي كنظن هي جي اوبشن. اش كتكتب بحال هكا جي اوبشن بان داخل السيت جي اوبشن، ولا نديرو جافا سوينغ ديالوغ ميساج. سيت على السانتاكس ديالها جي اوبشن بان شو ميساج. ناخدو هنا نديرو هكا ونديرو جي اوبشن. هنا فين يتافيشا لينا في الفريم سميتها انايا جي، هاهي
هاد الفريم سميتها جي، والميساج غنكتبو ليه كوريكت لوغين، نكتبو ليه 100%. ولا كان غلط هي إلس غنفيشيو نفس الميساج، نديرو ميساج اخر نديرو ليه باسورد اور user incorrect. نكتبو اي حاجه، وهنا غنديرو جي. كنظن هادشي اللي كاين. تيستيو انا الى درنا سفيان ونديرو 1 2 3 نديرو كليك كوريكت لوغين خدمات. الا بدلت المود باس غلط فيه باسورد هو غنفيشي علينا، ولا خلينا مود باس صحيح وبدلنا مثلا السميه ديال هو قال لنا باسورد او يوزر نيم انكوريكت، يعني خصو ضروري يكون، يعني هذا حنا اللي درنا هاد اليوزر نيم والمود باس. تقدر ديرو تسجلو ديجا، ديرو واحد الفينيتر ديال تسجيل المعلومات الاوليه، تقدر وتسجلهم في لاباز دوني ماي سكيول، ومن بعد تسجل فيهم. حنا استعملنا دي فاريابل ولا اللي حددت هادشي. تقدر تستعمل واحد مثلا شي ابليكاسيون دير بها بزاف، واحد فينيتر وحده اخرى كدير تسجيل، كدير المعلومات ديالك ولا مود باس وكتسجلو في لاباز دوني. وكاينه لاباج وحده اخرى اللي مكلفه، خص يكون ديجا عندك واحد الكونط مثلا حساب، كتدخل المعلومات ديالك وهو كيمشي من لاباز دوني كيبدا يجبد لي لي ريزولطا ديال لي روكيت. كدير غنديرو الدورة ديالهم جي دي بي سي ديال باز دوني مع جافا، يعني من ماي سكيول باز دوني غنبداو نجبدو لي دوني ديالنا، مبقاش نستعملو لي فاريابل بحال هكا، حيت طوال ميمكنش تبقى دير فاريابل حيت يقدر تكون بزاف العدد ديال الناس غيتسجلو بزاف. هذا باغ اكزومبل شي ابليكاسيون طالب منك ولا شي بروجي بحال هكا، ما تبقاش دير هنا سفيان، ما يبقاش انت تكتبو، غتجبد واحد ريزيطا من روكيت اس كيو ال اللي كاينه في الباز دوني اللي سجلتيها ديجا. يعني هادشي اللي كاين في الفيديو، كنتمنى يكون عجبكم. الى الفيديو الجاي.